هتولع ضربت معنا هايبرة، هتولع مرسومة بالمسطرة، هتولع ضربت معنا هايبرة، هتولع مرسومة بالمسطرة. رسمنا خطتنا ودخلنا بالراحة، شغلنا تفكيرهم وركبنا على الساحة. رسمنا خطتنا ودخلنا بالراحة، شغلنا تفكيرهم وركبنا على الساحة. هتولع. اهلا بكم مشاهدينا الكرام، فيديو جديد من قناة يوسف ايمن. طبعا زي ما انتم شايفين انا برجع، يعني طبعا بقالي كتير اوي ما عملتش فيديوهات. برجع من لعبة الضرب الافضل، لعبة مميزة، لعبة ناس كتيرة بتحبها. بضرب ليفربول، اهلي، يوفنتوس، النادي الاهلي، ليفربول، اليوفي. طبعا هخش على طول، يعني طبعا ده لسه بادئ. تقريبا كنت بجرب كده في حساب بالزمالك، وتقريبا اخدت الدوري او المركز الثاني عشان حساب ضاع في الجولة 35 فمكملتش. كسبت 3-1 اول ماتش بلعب ليفربول، كسبت 3-1. يعني الفيديو النهارده بقى بنتكلم عن اللعبة دي، يعني لعبة المدرب الأفضل، لعبة المتعة، لعبة جميلة جدا. صلاح، ماني، وفان ديك، وجوسيلي هو اللي جاب لهم الجول. طبعا زي ما انتم شايفين التكتيكات المفضلة هي اللعبة الأجنبية. انت يعني أي حد بما إنه ذكي هو عنده، يعني أنا مثلا عندي عندي حساب تاني برضه بدرب فيه برشلونة، بحط التمريرات، لان ميسي انا بلعب 4-4-2، ميسي وسواريز قدام، فبلعب التمريرات من نص الملعب كده. لكن دي اللعبه على الاجناب، ابرز 2 لعيبه عندي صلاح وساديو ماني، فاكيد العب لهم على الاجناب لانهم دايما متطرفين. بلعب الهجوم فقط وبكافئ محل هجوم الظهيرين، دفاع منطقه، لا هجوم 60 79، تمرير سريع واقصى ضغط وعنيف. طبعا انا كسبت يعني 3-1. خش على الاهلي انا كسبت، يعني انا اسمه ليفربول، انا بضرب ليفربول والاهلي 2-0. يعني كسبت اول ماتش 2-0 بتروجيت، ومعايا 15 مليون. وطبعا من اول جولة بعت لعيبة كتير، ولسه في لعيبة كتير اوي في الاهلي هحتاج ابيعها. طبعا هي يعني دي تكتيكات مفضلة ليا، وكل فريق حسب تكتيكاته. هوريكم برضه التكتيكات دي. اجايو وهشام محمد. كسبت 2-0. هنخش على التكتيكات. طبعا هعمل تكتيكات برضه اللعبة على الأجنبي، لأن أبرز اللعبة تلاقيها على الأطراف. سواء أجاييه، سواء أزارو فرود، بس دايما بيتطرف، وأجاييه كده. عندي سليمان الهجوم فقط أهو، نفس التكتيكات. أنا عملتها في الأهلي، بس أنا المفروض دفاع منطقة، لا أقصى ضغط. يعني برضو في حاجات بتفرق. أنا هنا عامل هجوم بشراسة، التانية في ليفربول عامل هجوم، لأن دفاع ليفربول سيء للغاية. دفاع ليفربول سيء جدا يعني، بس هو ممكن يكون اتحسن شوية بوجود أليسون، بس برضه أنا يعني دفاع ليفربول وحش شوية. أو ممكن أنا عايز الأهلي بيهاجم بشراسة، الفرق يعتبر كلها بتدافع قدام الأهلي، فقررت أعمل هجوم بشراسة وتمرير سريع. معايا 15 مليون. تلات نقط. ألعب الماتش الجاي بالقصة. قررت برضو ألعب كام ماتش ودي كده، يعني ماتش ودي تقريبا هشوف أقوى فرقة ألعب معاها. يعني مثلا ألعب مع البيراميدز ولا الزمالك. هجرب ألعب مباراة كده ودية مع الزمالك. كسبت 3-1، جاي نجم المباراة. كسبت الزمالك 3-1، أجاي وعمرو السولية. نخش بقى على اليوفنتوس، ودي النادي الوحيد اللي انا غلطت فيه غلطات كتيره. وانا معاكم دلوقتي هغير تكتيكاتي كلها اللي انا كنت عاملها في اليوفي. يعني بصراحه خطأ كارثي ليا اللي انا عملته في اليوفي. تكتيكات، بصوا التمريرات. هي بما ان اليوفي يعني عنده اللعيبه الكويسه، عنده اول حاجه اخش على تشكيله اليوفي. بصوا يعني انا بعت دوجلاس كوستا، معايا ديبالا، رونالدو، كوادرادو، ماتويدي، بيانيش، تمام، وكلها مميزه.
انا هقرر بقى لعبت التمرينات بسبب ان رونالدو موجود في رود يقدر يسندني قدام هجوم فقط. نفس التكتيكات على فكرة، تقريبا هي نفس التكتيكات، بس دي هجوم بشراسة 100 وهجوم بشراسة 100 انا سايب دفاع ورا ودفاع اليوفي الأعمار السنية يعني بونوتشي وبن عطية. ناخد كليني مكان بونوتشي ولا احط بن عطية ولا كليني؟ احط بن عطية سيبه. يعني خط الدفاع الأعمار كبيرة، وانا غلطت لما عملت هجوم بشراسة، فعشان كده خسرت 5-1 من نابولي. ف يعني هضغط اقصى ضغط، بس الهجوم هيبقى هجوم 75 ويبقى تمرير سريع عنيف. هي نفس التكتيكات بس انا كنت عامل هجوم بشراسة. الهجوم بشراسة انا يعني بقول للناس ما تعملش هجوم بشراسة. انا لما عملت هجوم بشراسة خسرت، لكن لما عملت نفس التكتيكات في الاهلي وفي ليفربول كسبت. ولما عملت هجوم بشراسة في يوفنتوس خسرت 5-1. طبعا انا يعني لسه قدامي وقت واقدر ان انا اصلح اخطائي. وكمان على فكرة انا جاي العرض من انتر ميلان لرونالدو هرفضه، وجاي العرض من انتر ميلان ديبالا برضه هرفضه. يعني انا عايز اشتري لعيب، بس دول شايفهم ان هم ما يقدروش ان هم يلعبوا في الفريق، مش لعبة كويسة قوي. وكده خلصنا الفيديو ده وقلنا لكم التكتيكات المفضلة. وانا شايف ان التكتيكات دي بصراحة هي دي اللي ينفع يتلعب بيها، بس ما تعملوش هجوم بشراسة. وشكرا.